عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم النشرة الإخبارية لحزب التحالف الوطني المصري. مبادرات الحزب التحالف الوطني المصري برئاسة النائب محمد خالد القاضي في إطار جهوده لدعم المجتمع المصري وتعزيز دوره الإقليمي والدولي. يطلق حزب التحالف الوطني المصري برئاسة النائب محمد خالد القاضي مجموعة من المبادرات الرائدة التي تستهدف تخفيف الأعباء الاقتصادية وتعزيز فرص العمل ودعم الفئات الأكثر احتياجا، دعم مشروعات صغيرة والمتوسطة، العمل على زيادة المشروعات الصغيرة والمتوسطة في قرى ومراكز مبادرة حياة كريمة بهدف خلق فرص عمل جديدة للشباب، توفير الدعم الفني والمالي لأصحاب المشروعات، تنشيط الاقتصاد المحلي في المناطق الريفية. مبادرة التعلم والكسب تستهدف تأهيل الشباب المصري والعربي والإفريقي والوافدين لسوق العمل من خلال برامج تدريبية متطورة في المجالات المطلوبة للسوق، رفع كفاءة الشباب وزيادة فرصهم في التوظيف محليا ودوليا. برنامج مواجهة تحديات الأمن الغذائي، برنامج مخصص لتطوير قدرات المزارعين ودعم الصناعات الغذائية ويشمل تعزيز إنتاجية المحاصيل الزراعية، دعم سلاسل التوريد وعمليات التصنيع الغذائي، توفير التدريبات الزراعية الحديثة للمزارعين. برنامج دعم الصحة النفسية للاجئين والمهاجرين، يهتم الحزب بتوفير الرعاية النفسية والاجتماعية للاجئين والمهاجرين القادمين من مناطق الصراع، ويشمل تقديم الدعم النفسي والاجتماعي، تعزيز التكيف النفسي للاجئين وتحسين جودة حياتهم. مبادرة دولية لدعم وتمكين اللاجئين والمهاجرين، وتهدف إلى دمج اللاجئين والمهاجرين في الأنظمة التنموية من خلال تمكينهم اقتصاديا عبر توفير فرص عمل وتدريب، دعم دمجهم في المجتمعات والمضيفة لتعزيز الاستقرار الاجتماعي. إطلاق منصة ATE لمكافحة الإرهاب والتطرف. أطلق الحزب منصة المؤسسة الوطنية لمكافحة الإرهاب والتطرف ATE التي تهدف إلى نشر ثقافة التطوع في المجتمع، تعزيز الوعي بمخاطر الإرهاب والتطرف الفكري، إشراك الشباب في أنشطة توعوية لمكافحة التطرف في كافة أشكاله. حزب التحالف الوطني المصري يسعى دائما إلى تمكين الشباب ودعم الاقتصاد وتعزيز الاستقرار المجتمعي تحت قيادة النائب محمد خالد القاضي. وإلى هنا تنتهي نشرتنا الإخبارية لحزب التحالف الوطني المصري. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.